شفت الراجل صاحب الموتوسيكل ده عمل ايه؟ ما شفتش. تعال اقول لك. بيقول لك الراجل اللي كان على الموتوسيكل دوت حاول يسرق الراجل اللي كان ماشي قدامكم في الصور دوت. بس هو كان متمكن في ان هو ماسك التليفون كويس جدا او الشنطه اللي كان شايلها. فبالتالي وهو بينتش منه التليفون او بينتش ايده، ما عرفش ينتش منه فالتليفون او الشنطه اللي كان شايلها، فبالتالي وقع بالموتوسيكل على طول. لان طبعا انتوا عارفين اي ردة فعل للموتوسيكل لو انت ما تملكتش من الحاجه اللي انت هتعملها، فبالتالي الموتوسيكل بيتقلب بيك. ونفس ما حصل في الفيديو ده. الناس بقى بيقولوا ان هم قعدوا يطبطبوا عليه وقعدوا يمشوه وقعدوا مش عارف ايه، وكلام داير كده غريب بيتقال. اللي انا اعرفه الى حد ما ان هو تم القبض على الراجل اللي هو كان بيحاول يسرق الراجل التاني اللي كان ماشي في الشارع بالموتوسيكل. فزي ما بنقول كالعادة. وفي وسط بقى الموضوع ده كله تلاقي ان هو اصلا وهو بينتش منه التليفون ومعرفش ياخده او الشنطه اللي كان شايلها، وقع من على الموتوسيكل. فالراجل التاني قام مديله بالبنيه. انا شفت فيديو متداول فيه الكلام ده. فالراجل التاني قام مديله بالبنيه، بيقول لك قام مطلع سلاح ابيض وحاول يضربني بيه ويهوش بيه كده. فانا رجعت بوشي علشان كان هيقطع لي وشي. والناس طبعا اتلمت وحاشوا، وبيقول لك خلوا الراجل اللي هو بتاع الموتوسيكل ده يمشي. بس على مين؟ مباحث الانترنت قايمه بدورها والحكومه المصريه قايمه بدورها على اكمل وجه. بيقول لك الراجل دوت اللي هو صاحب الموتوسيكل اللي كان حاول يسرق الراجل التاني اتقبض عليه النهارده. واستنوا فيديوهات تانية كتير، وما تنساش اللايك والشير والكومنت.